ايه يا الدنيا وراك يا صويحبي ضايق صدرك، فل الحجاج وخل عنك الهواجيس، كل يموت وحاجته ما قضاها، واعلم ترى الدنيا تجارب وتقيس، مالك ومال الخلق تطلب رضاها، خلك مع اللي يطلبون النواميس، وخل النفوس الضايعة في غثاها، لازم محلك فوق رؤوس التضاريس مثل الصقور العالية في سماها، ولا صار صدرك مثل حر المحاميس، دعوة لربك خاب منه نساها، يكفيك من شر الليالي المعابيس، ويفرج لنفسك همها من عناها، واحذر مخاوى صاحب السوء وابليس، واحذر من الرديان تمشي معاها، ومن لا أخذ الدنيا بقيس وتقييس يحصد وياخذ زرعها من جناها، يطوي قلبه مثل طي القراطيس، ويجهل أموره صحها من خطاها، ولو تطلبه من غاليات النوافيس، والنفس طماعة وتتبع هواها، ما تاخذ إلا اللي كتب رب القيس، وما خاب عبد طاعة الله بغاها، خلها عليه وخل عنك الوساويس، يجلي على النفس الضعيفة شقاها. تسلم يا شاعر. ومن قالها الأبيات علي ابن أحمري. وسلامتكم.